السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم كاران ولا كارانتيكا، وصفة سهلة بسيطة وتجي اروع ما يكون، بلا فرماج وبلا حليب. تابعوا معايا طريقة التحضير. بسم الله. عندي كيلة حمص ذو نوعية جيدة، انا دائما نستعمل هذه الماركة وتخرج لي خفيفة وبلا طبقات. نزيد عليهم كيلة ماء عادي من الحنفية وكاس تاع اتاي زيت وحبة بيض. غادي نخلطوا المكونات غير بال fouet. هنا بعد ما خلطت المكونات جيدا غادي ندير الكيلة الثانية والثالثة والرابعة، يعني درت 4 كيلات تاع الماء. نزيد عليهم هنايا مغرف كبيرة ملح ونخلط بال fouet. هنا البنات غادي نكمل الخلط بال batteur. اللي ما عندهاش ال batteur تخلط بال mixeur عادي. هنا خلطو غير 2 دقائق ولا 3 دقائق غير باش ما يبقوناش هذوك التكتلات تاع الحمص. هنا بعد ما كملت الخلط نجيب سنيوه ولا plat، انا هنا عندي plat هذا تاع الزاج، نفرغ الحمص تاعي فيه. دروك غادي نجيب ربع كاس اتاي زيت ونفرغه فوق الكاران تاعي. هذا هو السر اللي يخلي لي الكاران تاعي تجيني محمرة. شوفوا هنايا البنات بعد ما طابت لي، شوفوا الله يبارك كيفاش جاتني محمرة خفيفة. هنا رشيت عليها شوية كمون وغادي نقسم لكم شوية باش تشوفوا. شوفوا الله يبارك ما فيها لا طبقه غليظة لا والو، خفيفة وكملت ليه. ما تنجحش معاها الكاران نقول لك غير ديريها وعينيك مغمضين. الى هنا كملت معكم الفيديو اخواتاتي، ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك في القناة ليوصلكم الجديد، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة.